اقدم واحد بالحرية يبيع لفات القاص ب 1000 دينار. الله يساعدك قاسم. حبيبي. اللفات عندك بيش؟ 1000 دينار. 1000 دينار بس. 1000 دينار. سوي لنا لفه من ايدك الطيبة. اريدك طيب. وكثر لي بيها لي. عاشت ايدك. ومو بس هاي 1000 دينار، وكم نوع مقبلات تقدم؟ هاي شوفها قدامك وصورها. عنده اكثر من 20 نوع مقبلات مثل ما جاي تشوفون قدامكم. تاخذ لفه بس ب 1000 دينار، وشي يعجبك من هاي المقبلات تاخذ. هسه راح نخلي فوق اللفة شوية طرشي، شوية حمص. تعال اللي جاي، هاي الحركة يحبها دائما العراقيين، القعوم تغمسه. شو تخليه جوا؟ نقول بسم الله. خلي ياكل الفقير. يم قاسم الشهير، قاسم ابو القص، يجي ماعون نص كيلو ويا طماطه وليه وطرشي وماعونين مقبلات، هذا كله بس سعره 8000 دينار. احنا اليوم كنا يم قص قاسم الشهير اللي صاير عنوان الحرية، شارع الثالثة، هذاك جامع المشاهدة، وهاي صيدلية احمد وهبي هو بصفها.